السلام عليكم أحبتي أصدقائي متابعين مطبخ وأفكار سلامة، شلونكم عيني؟ اليوم حابة أسوي حلاوة شعرية بدون دهن، يعني سلق وشوي بعد النجاح الساحق اللي حققته أنواع الحلويات الشعرية. فطلبوا من عندي بالبيت أنه أسوي لهم حلويات شعرية بدون دهن. هنا أنا عندي قلاص من الشعرية، هاي الشعرية شوفوها الناعمة الضعيفة، قلاص كلش كافي. هنا أنا عندي قلاصين من الحليب السائل وضفت لهم خاشوقتين نشا وشكر، الشكر حسب الذوق، يعني لا تخلوها كلش حلوة ولا كلش مرة، اسمها حلا. وهنا أنا عندي مي، هاي قلاصين راح أسوي أكثر بعد 3 قلاصات، أفوره أسخنه وأضيف عليه الشعرية أسلقه، يعني بس مجرد أسلق هالشعرية. وهذا المحلي بهم أسوي عليه عين واثنيناتهن. بعدين يعني من تستوي الشعرية أشيلها أصفيها وأتخلص من المي، وهذا المحلبي أضيفه عليها. وبعدين عندي صينية مال تبسي ودهن حتى أسويه بالفرن. يعني هاي الشعرية شو نسميها؟ شعرية شوي، شعرية سلق هي صارت سلق وشوي. وتابعوني. هذا المي خليته على النار يغلي يفور، يلا أضيف الشعرية ويستوي أشيله. وهذا المحلبي هم خليته على النار يسخن، أبقى أحرك بيه حتى لا يتكتل. زين، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. ريتين أنا قاعدة ويانا تريد حلويات، تريدين حلويات؟ ها. وهذا القالب دهنته بدهن حر، إذا ما عندكم دهن حر يعني السمن البلدي يسمونه، بزبدة وكل الأطراف دهنوا. هذا فقط الدهن اللي راح أستخدمه، ودهن على الوجه أيضا أستخدم حتى يصير محمص. هسه بعد ما غلى المي ضفت الشعرية وأخليه على الطباخ دقائق يستوي، وأصفيه هنا بهذا المصفي فقط. ونشوف المحلبي مالتنا ثخن، اي ثخن صلوات على محمد وآل محمد. هسه ايش راح اسوي؟ راح اضيف الشعرية على المحلبي حتى كلها تتجانس يعني بالحلا. ونشوفها وذوقوها، اذا تردوها بعد حلوة تضيفوا لها شكر، هيل تضيفوا لها ممكن. هسه راح اكمل اضافتها، يعني اخليها دقيقة على الطباخ بس على مود يعني تتجانس المواد، أهم شيء تتجانس المواد. بعد ما ضفت الشعرية على المحلبي هيك صار القوام الخليط ثخين. وهاي الصينية دهنتها بالدهن وراح أضيفه. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هاي حلويات الكادحين للناس اللي ما يقدرون يشترون كيك وما يقدرون يشترون حلويات غالية، ممكن بالبيت نسويها. وخاصة هسه رمضان نسويها للصايم، نسويها للأطفال. مثل ما قلت لكم هاي ما خليت بها دهن، بس الصينية دهنتها. وهاي هنا أنا شوية هم خليت دهن فوق حتى تحمص، يعني يصير على مود اللون. هذا من دهن حر، دهن أبو غريب، أنا أشتري أبو غريب زين يعني نوعيته ما مغشوش. هاي ونشجع الإنتاج الوطني. هاي أكلة صحية طبعا، ليش؟ لأن ما بيها دهن هواية. هسه تجيني وحدة تقول الشعرية تسمن، وهاي قابل إحنا يومية. وهسه هذي الجهة الحلويات راح أخليها الفرن فوق وجوا حوالي 20 دقيقة أو أكثر، كل من حسب نوعية فرني. وتابعوني. اللهم صل على محمد وآل محمد. انتهى طبقنا لهذا اليوم، شعرية بالمحلبي بدون دهن، صحية، يعني أنا بالنسبة لي أعتبرها صحية. هسه هاي حارة، من تبرد تصير جامدة أكثر، بس ما أقدر أخليها لما تجمد لين يقضون عليها، وأنا بعدني ما منزل التصوير. شوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. حارة حارة حارة. اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونها؟ خلينا نذوقها. يا طبعا من تبرد
وتجمد تكون متماسكة أكثر. بس أنا على مود التصوير أولين، وهذول الجهال هنا قاعدين مقابلين بالمطبخ مثل العتاوي والبزازين، فما أقدر، لازم أخلص من وقت. ها من تجمد تصير عبالك مثل قطع البقلاوة، شوفوها شلون هالثاني. يلا نصلي على محمد وآل محمد. انتهى طبقنا لهذا اليوم، طبق الكادحين. يعني اكو ناس مثلا ما يقدر يشتري حلويات جاهزه، ما يقدر يشتري كيك. شوفوها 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 شلون عبالك بقلاوه. صلوات على محمد وآل محمد. هاي صينية مال حلاوة كلش طيبة ورخيصة وسهلة التحضير وما بيها دهن هواية. إذا عجبتكم أفكاري وعجبتكم طبخاتي فعلوا الجرس واشتركوا وياي حتى يصلكم كل جديد. شكرا وإلى اللقاء. خلينا نذوق هيك. طبعا من تبرد تصير بعد أكثر، من تبرد بعد تصير أكثر ثخن وأكثر سمك وأكثر تماسك. نذوقها بعد هسه. هو ما دام وقت افطار نقدر ناكل. يعني كلش طيبة.